أنا لأول مرة بحياتي كنت متنمر، وتنمرت على مين؟ تنمرت على غصن. طبعا أنا عم بفتتح الفيديو بعد ما خلصت تصوير لأنه غصن بالبيت وإجت الفكرة براسي أنا، فعد قلت ليش لا أنزل لتحت وأخذ الكاميرا وخلي غصن تحس أو تشك أو أي شيء. فعد صورت لكم فيها مقلب جدا جدا خطير ومقلب جدا خرافي. فعاد يا جماعة تابعوا الفيديو من الأول للأخير. فعاد قبل ما نبلش بالفيديو، قبل ما أنتم تبلشوا، نحن بلشنا وخلصنا بالفيديو، ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل شيء جديد، والانستغرام والتيك توك دائما بتلاقوهم تحت بصندوق الوصف او هون باسفل الشاشة. استمتعوا بهذا الفيديو لانه عن جد فيديو خطير جدا. ويلا. اوه مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. غصن ما بيصير هالحكي غصن، مش بلشنا غصن اول ما طب انا حابة اغير شوي بالمقدمة. لا ما بصير، انا بتعرفيني انا حبيبتي. طيب ما بغير. طيب okay okay يلا جاهزة؟ ليش هيك بتعملي؟ لانه غبشت هاي الكاميرا، غبشت، جيب لنا غيرها. المهم انا عم فكر جيب غيرك انت. اسكت هلا يلا. ما عم ضحكك يعني. طب انت طالعه كلك بالكاميرا، يعني مفكرة حالك حلوة طالعه على الكاميرا؟ طبعا حلوة، اكيد حلوة. يعني هلا ما خلص هلا يلا. طب يلا ما تمزح، يلا 1 2 3. ما عم بمزح انا على فكرة، ها ما تمزح. ما عم بمزح. okay خلص ما يلا 1 2. يسن اذا بدك تضلك هيك ما عاد رح صور. لك شو بقى هلا؟ ما عاد رح صور. طب شوي تعبت ايدي وانا حاطه على الكاميرا. ليك انا بطلع انا بالكاميرا احلى. مرحبا، معكم غصن ويزن، رجعنا لكم بفيديو جديد. يا جماعة فيديو اليوم حيكون كثير حلو عنا على القناة. بس لخلص. لا تخلص. لخلص. اسمعوا، فيديو اليوم حيكون في اكثر من تحدي، حنساوي تحديات. اول تحدي حيكون بالغناء، رح اتحدى غصن، رح اعزف لها انا مقطوعات وهي لازم تعرفهم. طبعا ما رح تعرف شيء. الوجود وياك اكون. غصن عم تنشزي، ها نشاز يا عم بحكي جد هلا، مش ما في داعي لتغني يعني هلا. ما تحطها يا زلمة. لا ما رح احطها خلص يا زلمة. خلص عم بقول لك ما رح احطها خلص. ليش هيك مكياجك؟ ليش هيك عاملة معطى حالك معط؟ شو يعني؟ شوفي تعي شوفي. ما بعرف. هلا جاي تحكيني يعني ما شفتني قبل ما اصور؟ لا مش عم طلع. ما تصور هيك اشياء، راح اشوف مكياجي. طب لحظة لحظة، تعي تعي شوي، شوفي هون. ما فيني يا زلمة، بدي اشوف شوي المراية. جاي يحكيني هلا مو معط، شو يعني هالكلمة هلا هاي؟ يعني غصن مكياجك مو حلو، طالعة طالعة مثل ما بعرف كيف لو، يعني امتى انت هيك كنتي تعملي المكياج؟ okay يا جماعة يلا خلينا نبلش بالفيديو فورا يا جماعة. تابعونا اول قبل ما نبلش بدي اياكم تابعونا على شوي غصن، لا ما تقطعيني، انا كنت مبلش بالحكي غصن. يا زلمة عم تعمل مقلب استفزاز. ما عم بعمل استفزاز والله، والله ما عم بعمل مقلب الاستفزاز. يا زلمة والله فيديو ما رح خليك تكمل اذا بدك تستفزني. ما رح استفزك، ما بلا عم تستفزني غصن. انت اول شغله ما عم تعرفي تغني، عم بتنجزي. تمام ما بعرف كيف صوتك. شو بي صوتي؟ ما بعرف نشاز صاير عم تنجزي. مين قال لك عندك صوت انت؟ مين انت كان عندك صوت؟ طبعا عندي صوت، واسال من صوتي وبعرف صوتي، انا بديش تتفلسف ولا تستفزني وتعمل لي واخر شيء بتقول لي هي مقلب استفزاز. يلا جاهزة؟ خلاص غصن تعي تعي خلاص يا زلمة. يلا فتحت الكاميرا ليكي ها. يلا 1. يلا baby فتحت الكاميرا، طفيها للكاميرا. لا يلا خليها. طب معلش انا امسك الكاميرا وانا افتح الفيديو وانا احكي. okay يلا خذي احكي. الفيديو هو تحدي الغناء، صرنا زمان ما سوينا هيك فيديو عنا على القناة، فقررنا اليوم نغني بما انه يزن جاب اورج جديد وهيك ف يعني لا لا مش منطق هيك، مش منطق. شو مش منطق هيك؟ خليني احكي طيب كلمتين، مو بس تحدي غناء حيكون. شو لك هيك؟ رح في تحديات ثانية انا مجهز لك اياهم. طيب امسك امسك الكاميرا. ما انت قلتي بدك تمسكي الكاميرا. وجعتني ايدي لانه يلا مش قادرة احمل. لا لعبت الرياضة من هون معضلة كثير. طيب بنعيد من الاول يعني؟ بنعيد من الاول. يلا 1 الله يجيبك يا طول البال. 3. مرحبا، معكم غصن بعد ما يزن دمي يزن. لا لا ما بصير هالحكي غصن، ما بصير، شو كله ما بصير هالحكي. كيف يعني عم بتمايع؟ ما فهمت. شو شو ليش هيك؟ شو ليش؟ عن جد روحي غيري مكياجك، مش طالعه بتخوفي غصن. خلص يزن خلص، انا بدي اكون مخوف، انا حابة اكون مخوف، انا بدي اكون مخوف. ليك اذا بتغلطي بالغناء يا ويلي. بدي اكون مخوف. تمام بس مش ظابطة، مش ظابطة. معلش انا قبلاني. ليك العين هاي غير العين. معلش انا قبلاني. هاي الايلاينر، شو اسمها؟ يزن انت ما انت ما بتعرف بالمكياج ولا بتفهم بالمكياج. هلا لاحظت علي انه هاي العين مختلفة عن هاي العين. انا لما بجي بسالك بالعادة اصلا ما بحبك تكوني نواريه، طالعه نواريه هيك. انا نواريه هلا؟ ما بعرف، معلش انا عجبني، انا حابة اكون، انا حابة اكون هيك، ما عم بدي اصور. يعني ما بعرف اذا الواحد بيحكي الصدق غصن بتروحي بتزعلي. طيب شو ليش زعلتي يعني؟ خلص اذا ما عاد بدي اصور ما بصور. اصلا ليش نصحانه هيك كمان غصن؟ ما بصير، لازم انت يعني انت لازم تكوني ضعيفة اكثر. فوت علينا. okay بكره بجيب لك هي النحافه وبنحف حالي فيها. يا جماعة عليكم صارت شغله قبل ما نصور الفيديو، هلا رح نفتح معكم الفيديو بس بدي اخبركم هيك. اجت غصن زعلت هلا من شوي، فكرتني انه انا عم بعمل فيها مقلب الاستفزاز، بس انا ما عم بعمل فيها مقلب. تضايقت، عم بقول لها مكياجك مو حلو، مش ضابط مكياجك. غنت مقطع غناي، قلت لها نشزت، زعلت. تمام هي ما بتنشز لانه، بس هي نشزت هالمرة، زعلت هي. خلص بدك ما بحطهم غصن، ما بحطهم، خلص خلص انا اسف. يلا تعال خلص امسك الكاميرا ونفتح. لا لا ما بدي امسك الكاميرا. لك يلا بنا. لا يا زلمة ما بدي امسك الكاميرا، ما فيني، ما فيني ارجع اضحك هلا، ما فيني. شو المشكلة هلا؟ ما فيني ارجع. ما رضيتك، صار لي رضيتك معنا. okay قلت لك okay، بس ما في، ما عاد بقدر اصور، ما عاد بقدر. خليهم يشوفوكي بجميع، بحطهم بالمونتاج. ها لا لا ما بدي اتحرك. قومي صبري لكان. ليش ما بتتقبلي الانتقاد؟ يا جماعة يزن عم بيسوي فيه مقلب الاستفزاز وبعرف. والله عم بحلف بالله، عم بقول لك والله ما عم بساوي فيكي مقلب الاستفزاز، والله بدي افتتح الفيديو بس انت فيكي شغلات مش طيب مو مقلب الاستفزاز، شنو على المقلب؟ ما عم بساوي فيكي مقلب غصن غصن. يزن يعني اذا بحكي لك الصدق غصن. عادة تعمل هيك ونحن عم نصور، شو معناتها هي؟ قلي. انت بتعرفيني انا، بس انت نشستي. تمام انا بيطلع المخ لراسي. بس انا نشست بتبلش فيه من كل النواحي يعني. ليكي مكياجك مش ضابط. لك انت بتفهم بالمكياج انت؟ شو يعني بتقولي عني حمار يعني؟ لا مش هيك حبيبي، حشاك، بس انت ما بتعرف بالمكياج. بسألك على المكياج حلو، اذا كان مش حلو انا مو معجبني بتقلي حلو. مش ضابط مكياجك، واذا كان حلو بتقلي حلو. مو ضابط، طالعه نواريه. معلش انا حابة يكون هيك. انت حابة تكون؟ انا حابة يكون هيك. طيب ماشي. بالمهم يا جماعة نحن للمستقبل عم نحضركم أفكار جدا قوية، حتكون أفكار جديدة، بدها شغلات تضبيطات أكثر. بيتنا ما رح يمشي الحال هون، فعاد عم ندور على مكان ناخذه ونعمل استوديو رح يكون شيء مميز يعني رح نقدمه على اليوتيوب. يعني خلص عرفتوا انه شيء بخص الغنى يعني. لا شيء مميز حيكون، رح نقدم لكم اياه، بدنا شوية وقت لنقدر نحضر هذا الشيء. فعاد اليوم رح نعمل تحدي خفيف انا وغصونتي، بس نحن ما فتحنا الفيديو غصن. غصن ما تكبسي على الاورك تنزعي لي اياه. معلش انت خد شو؟ خد لقطات يلي حاكين فيها مزبوط. بالمهم يا جماعة غصن ضبطت الكاميرا وعلى اساس انه غصن شو هالتضبيط هذا غصن؟ غصن هذا التضبيط انا كنت مضبطه احلى يا غصن. يا غصن انت ما بتفهمي بشيء صايرة يا غصن. يا هلا كمان بدك تغني. بدي اصور. تعي تعي تعي. يعني ما حدا بيقبل انتقاد. شو هالانتقاد انت عم تنتقد ولا عم تصرخ علي؟ okay ليش عم تصرخ؟ ليه انت عم تصرخ هلا؟ لانك عم تصرخ علي، عصبتني. طيب لنشوف هلا الطبقة اللي بدك، شو بدك تغني؟ هلا بدي احذرك انا صحيح بدي. انت هيك عم تحاكيني. خلص انا اسف بعتذر منك، بس لو ضبطت مكياجك كان مكياج مو ضابط اصلا، مو ضابط. ما علي انا معجبني. طيب ماشي okay. طيب شوفي هالطبقه بدك. لا حبيبتي طلعي فيني. ما عم ببكي، ما رح ابكي. انا فكرتك okay ما تبكي، ما بصير، خلص انا اسف، انا مكياجك حلو كثير وبعتذر منك. ما عم متضايق، ضايقتني كلك على بعضك على فكرة. ضحك عليكي؟ شو ليش تضايقتي؟ خلص يا زلمة مش منطق يعني. مش بس بلشنا قعدنا نصور قعدت تتزانخ علي وتحكي لي حكي مش حلو. مش عم بتزانخ، بس انا مش عم يعني ما عم بشوفك منيح، نصحاني شوي انت. معلش انا بحب النصاحة، انا بحب اكون نولية، انا بحب يكون مكياجي مش حلو. يا جماعة هو بده يحذرني لحن الأغنية وأنا بدي أحاول أجيب اللحن، يعني إنه لحن لمين على أي أغنية هي. ما بيصير. شو؟ Duydum ki bir yarmışsın, aşkın zehr olmuş bana. شو بتعمل؟ أنا عم حلو فيها طلع. ليش عم مزالك مش حلو؟ ليش بتعزف لي اياها؟ خلص عليت الصوت، انا صوتك ما حلو لانه طلع فيها. يزن شو صار لك؟ ما حلو غصن، ما عاد طب ما حلو، ما عاد بدي اعزف معك يعني. بدك تاكلي كل شو اسمه. طب تركيني اعزف شوي، خلي بعد ما خلصت الغنية، ما خلصت بعدني، ما بعدك ما وصلت للسولو. ما حلو صوتك فيها. ليه واقفة هيك ارفعي ايديك يا، ارفعي ايديك على الحيط لك. بدي احاول افتح الباب، بدي اشم شوية هوا. شو بكي غصن؟ ولا شيء. يعني تضايقتي؟ لا ما تضايقت. تضايقتي يعني بتتضايقي من الصراحة؟ خلص يزن. طب طلعي فيه شوي، طلعي فيه شوي، فرجيني على وجهك، فرجيني عم تبكي. لا ما عم ببكي، ما رح ابكي، انا ما رح ابكي كرمال هالحكي. طب طلعي فيه. انا بعرف حالي شو. مكياجك ما حلو، طب طلعي فيه. انا عجبني. طب بصورك انا، انت مش ملاحظة شيء يعني؟ بعرف انك عم تسوي فيه مقلب. والله مقلب عم تسوي فيه. بس والله مو مقلب الاستفزاز، والله مو مقلب الاستفزاز. شو لكان؟ صحتين وعافية، مقلب التنمر. يعني شو فرقت؟ قلت لك جديد جديد على السوق نزل هذا مقلب التنمر، بعده ما حدا سواه، فقعدت انا قلت اعمله مقلب التنمر واتنمر على اجمل مخلوق موجود بحياتي. يا عمري زعلتي شيء؟ تعي لقلبي. لك يسلم لي. زعلتي؟ هلا انا مكياجي مش حلو. بتجنني وصوتك بجنن، وما نشزتي انت ولا بتنشزي انت. فيا جماعة يعني ما بعرف، الفكرة حلوة ومش حلوة، لأنه عن جد التنمر بيجرح، بيجرح عن جد. ضايقتي انت؟ أنا خلص احكي الصراحة. أنا لأنه ضايقت، لأنه أنت علقت. أنا يعني okay أنا عندي ثقة بنفسي وكل شيء، بس أنت علقت على الموضوع وهذا الشيء ضايقني اكثر. فعاد يا جماعة مثل ما شفتوا اليوم انا تنمرت على غصن، فعاد عن جد التنمر شيء ما حلو. لو غصن تنمرت علي كمان انا كنت تضايقت. فعاد عن جد ما حدا يتنمر على حدا. فعاد هاي رسالتي انا من هاي الفيديو. وياكم يعني في كتير مثلا رسائل بتجي او مثلا تعليقات بيتنمروا على شكل الانسان، يعني هذا شكل الانسان الله خلقه هيك، ليش لتتنمروا؟ جد حبوا بعض، ودائما خلوا تعليقاتكم هيك ايجابية وحلوه كرمال الانسان يعني ما ينجرح او ينزعج. في ناس كتير يمكن ما عندها ثقة بحالها، ممكن يصيبها اكتئاب او تنجرح او تقعد تبكي او ما بعرف شو يصير. يعني اليوم انت انجرحتي مني؟ انا تضايقت منك يعني خلص. هلا انا بداوي جرحك. ما عارف انك عم تمزح. بتعرف اني عم بمزح؟ انك عم تمزح وبتعمل فيي مقلب، بس انه تضايقت، تضايقت عن جد تضايقت. بالمهم يا جماعة هيك كان فيديو اليوم، غصن اكلت المقلب. عن جد ما تتنمروا على حدا، والتنمر شيء ما منيح، شيء ما حلو. وبس بحبكم كثير كثير، واستنوا مقالب قوية جدا مني، يعني افكار جديدة، مقالب جديدة، تحديات. انت اياك تعمل مقلب ثاني مرة، اياك اياك ثم اياك. طيب يلا بنحبكم كثير كثير، وبنشوفكم بالفيديو الجاي. Bye bye.